আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ। আনা নাফারমাল বাঙালি, আনা ইব্বি গুলমাল শেখ মাল সৌদিয়ান সালমান বিন আব্দুল আজিজ মাল দুবাই মাল ইমারত শেখ محمد بن عبد الراشد. هذا نفرات مال بنغالي، هذا كله صاي مال مشكل، كله صاي غلط. هو إيشان يجي مال داخل طريق، هذا سكر كله طريق، بعدين هناك صاي زنزال صاي مشكل. هذا نفرات أنا معلوم هو صاي غلط، بس إن شاء الله أنت هذا كله حد ممكن صاي معلش. أنا آسف حق بنغالي، هذا صاي معلش إن شاء الله. إيشان هو ما في معلوم هذا قانون مال السعودية، ما في معلوم قانون مال الإمارات. إيشان هو يجي مال داخل طريق سكر صاي مشكل صاي جنجال شي كده. والله إن شاء الله يقدر صاي معلش مال نفرات مال بنغالي. هذا كله فاميلي صاي كرايم. ممكن واحد نفر يشتغل، 5 نفر 10 نفر عاقل هو مسؤول. هذا يجي كله هذا كله فاميلي يجي مشكل. إن شاء الله ممكن يقدر صاي معلش. هذا هو ما في معلوم قانون. هذا إيشان هو هذا داخل بنغلاديش يجي مال مشكل مال جنجال، هو قلبي يجي أورني. إيشان هو إنسان. هذا مال داخل بنغلاديش يجي مشكل، هو إني مال طريقة، إني مال قانون مال السعودية، قانون مال قطر، قانون مال الإمارات، هو ما في معلوم. هذا قلب يجي أورني على طول يجي طريق، بس هذا غلط. هذا أنا معلوم هذا كله نفرات صاي غلط. إيشان يجي داخل طريق سكر، هذا يجي مشكل. هو ما يفكر هذا ما في بنغلاديش، هذا ممكن مال السعودية، ممكن مال قطر، ممكن مال الإمارات، ممكن تاني هذا بلاد. بس هذا لازم يبي أول شيء معلوم قانون. هذا أنا رو داخل طريق أنا سكر، هذا يمشي لا ممنوع، هذا بلاد معلوم. هذا مسكين أنا فكر هذا كله هذا ما في معلوم. واحد نفر صاي مشكل يجي مشكل كله نفر. إن شاء الله يقدر صاي معلش. هذا نفر مال بنغالي صاي معلش إن شاء الله. أنا صاي دعاء صاي خير كله هذا كله بلاد كله حكومة. هذا مسكين كله. هذا ممكن واحد بنغالي يجي مال تاني بلاد يشتغل، ممكن 10 نفر عاقل مال هذا هو ترش فلوس، هذا كده. هذا هو ممكن مسؤول مال بيت. سمسم أنا واحد نفر اشتغل، أنا 10 نفر مسؤول. أنا ترش فلوس 10 نفر عاقل. هذا سمسم بنغالي كله مسكين، كله فقير. والله أنت كله هذا أنا معلوم هذا عربي، كله هذا قلب كبير. إن شاء الله يقدر صاي معلش صاي الله أنا واثق كله هذا صاي يقدر معلش إن شاء الله صاي معلش. هذا كله نفرات أهين داخل سجن، وممكن ما يقدر يطلع برا. انت يعني انت اتي معلش، انت اتي كده هو يقدر. انا اقول هذا كله هذا صاي معلش ان شاء الله. هذا هو مال الزواج مال الباسبورت صاي اشتام، هذا سكر. عشان كل بلاد ما يقدر تعرف مال بلاد مال بنغلاديش هناك يشتغل. هذا نفرات يقدر هو عشان هو فاميلي كله مال كراين، كله هذا كراين عشان هو قلبي أورني. هذه مال أولاد مال هي أولاد مال شي، هذه عشان صاي مشكل. إن شاء الله صاي معلش يقدر صاي معلش إن شاء الله. أنا صاي دعاء، هذا كله فاميلي أبد صاي دعاء إن شاء الله. هذا نفرات كله مسكين، كله صاي غلط. أنا معلوم هذا مال قانون لا ما يمشي مال سمسم. أنا بنغلاديش هذا أي مشكلة يجي داخل طريق سكر شي كده، هذا تاني بلد ما في قانون كده. أنا معلوم، بس كله هذا ما في معلوم. ممكن هذا مسكين ما في معلوم. هذا ما شوف داخل بنغلاديش يجي زنزال يجي مشكل، هو يجي داخل طريق سكر. إن شاء الله يقدر صاي معلش. أنا صاي دعاء، هو كله فاميلي صاي دعاء مال سلمان بن عبد العزيز، هذا محمد بن عبد الراشد، هذا كله شيخ. أنا صاي دعاء كله فاميلي صاي دعاء إن شاء الله يقدر صاي معلش.